بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم البنات، إن شاء الله تكونوا في أحسن حال. اليوم إن شاء الله بإذن الله ندير الموديل تاع ال manteau هذا، كاين بنات يدومونداوه لي واسمه وقته، هذاك هو جاي بالكاشمير، جاي في شغل col châle ولا capuche، وجاي croisé، ما فيش قفالي، جاي croisé وفي des poches plaquées. بالنسبة للموديل هذا برك جاي ال manche تاعو كيمونو حاطين مقطعين هنايا برك. انا اليوم ان شاء الله ندير لكم ال manche تاعو normal، الدرس المقبل ان شاء الله ندير لكم تاع ال manche kimono. هيدا البنات باش نبداو الدرس هذا واش لازمنا قبل ما نبداو ال tracé تاعنا نديرو التوسيع. ال manteau لازم يكون موسع، parce que ال manteau على بالكم يتلبس فوق فيستا، فوق حاجة خشينه، ما يتلبسش على اللحم. donc le tour de poitrine تاعنا محيط الصدر نزيدلو من 5 حتى ل6 في المحيط. قبل ما نخدم في المثال نقول انا عندي محيط الصدر، نقول عندي 100، نزيدو هذيك ال5 ولا 6، انا ما حبيت تاعو باش من بعد نقسم باش نبدا نخدم هكا البنات. في tour de taille نزيد 2 سنتيمتر، في ال tour de hanche محيط الاوراق نزيد 4. Le point 1 2، le point 1 2 هنا كي نكونو نخدمو ال tracé تاعنا نزيدو زوج. هنا كي نكونو نخدمو ال tracé تاعنا، le point هنا اللي راكم تشوفو 1 2، كي نبدا نخدم le point 1 2 تاعي هذا نزيد له 2 سنتيمتر على القياس لي صت، نزيد له 2 سنتيمتر هكذا. وعندي ثاني le point 6 13، حاب يقول منا لهنا هاد النقطة هذه من 6 13. كنت درت البنات اللي ما تبعوش les vidéos تاعي، عندي درس تاع ال tracé تاع مولر تاع la base تاع ال corsage. صافي، حنا كي نديرو نبدا نتراسيو ال manteau ولا نزيدو هاد القياسات ديال زيادة عندنا. donc le point 1 2 نخدم كيما في الدرس سوا سوا، ومن بعد نزيد لها 2 سنتيمتر، شغل الخط هذا يجيني هابط هكا البنات على جال التحريفه تاع اليد. و le point 6 13 اللي جاي منا لهنا نزيد له تانيك، نزيد له 2 سنتيمتر باش يجي شوية عريض. اللي ما تحبش ال manteau يكون عريض تزيد القياسات تاع la veste. اللي تحب ال manteau يكون cintré، كنت عطيت لكم القياس تاع la veste اللي درنا به الكراكو. اللي تحب ماشي يكون ماشي عريض دير القياس تاع la tracé تاع la veste هكذا البنات. donc نبداو نخدمو، نرفدو الامام ونرفدو الخلف. كي نرفدو الامام البنات نديروه بالموديل هذا، ما نسحقش la pince de poitrine. هنا ال manteau تاعي ما فيش pince، ما فيش découpe، ما فيه والو. donc كي نرفد ال patron تاعي de base اللي كنت درت الدرس تاعو اللي ما فيش la pince هكا البنات، كنت درت الدرس تاعو، نرفدوه ونحطوه هكذايا. يعني رفدت هنا le devant تاعي، ها هو البنات، ها هو رفدت le devant تاعي هاكو، وزدت من la ligne de taille، زدت له الطول تاع ال manteau، الطول كيما تحبوا نتوما، الطول كيما تحبوا. ونزيد نخرج ال croisé. ال croisé اللي نخرجو من هنايا هو باش يكون croisé مليح، باش كي تقفليه ما يقعدش يتحل، خرجي له 8 سنتيمتر من لهنايا، نخرجو 8 سنتيمتر باش ال croisé كي تلبسيه ولا تمشي باش ال manteau ما يقعدش يفتح لك يتحل، زيدي له 8 سنتيمتر هكا البنات. صافي، donc نبدا نسمي النقطة هذه نسميها A وهنا B، نخرج 8 سنتيمتر هكا البنات، نخرج 8 سنتيمتر ها هي هنا ها هيك، وندير le point B. من بعد le point B هذا نطلع هكا الفوق 3 سنتيمتر، نطلع هكا 3 سنتيمتر هنا. alors من B ل C نطلع 3 سنتيمتر. من بعد واش ندير باش نبدا نخدم la capuche؟ باش نخدم la capuche تاعي البنات كاين طريقه، يعني كاين plusieurs طريقات. حنا اليوم ندير لكم الطريقة هذه سهلة ويعني وتجي مليحة، تجي هايلة. واش نديرو؟ ناخذ le dos تاعنا، ها le dos تاعنا، نرفد le dos تاعي. كيفاش نحطو؟ نحط le dos تاعي هكا، نحط le dos تاعي نحطو هكذا البنات هكا. تشوفوا هنا كيفاش حطيت le dos البنات، نحط الكتف تاعي مع الكتف، والرقبة نجيبها من جهة لمنا هكا، نحط البنات هكذايا هكا، نحط، ما نحطش هكذا، فهمتوا البنات؟ نحط هكذا، نحط الكتف تاعي هذا تاع الظهر، راس تاع الكتف مع راس تاع هنا هكذايا، ونجيب الورق ونجيب le dos تاعي هنايا نحطو قباله هكا. كي نحط هذا الكتف تاعي، ال patron هذا ما نخليش هكا مطبع للهي هكا، ولا ال patron تاع le dos ما نخليش يروح لي par exemple للهي هكا، ولا لا لا، نطبعو لهنا حتى نرد le milieu dos تاعي هذا نردو قباله، نردو هكا البنات هكذايا. نشدو provisoire parce que من بعد نحل، نشدو ب les épingles هكذا، نشدو من هنايا، نشد الكتف سوا سوا، قلنا الرقبة تاعي سوا سوا مع الرقبة هكذا هكذا، ونجيبو من هنايا قباله هكا، نجيبو قباله. كي ندير هكذايا ناخذ واش نبدا نحسب الطول تاع la capuche. البنات النقطة هذه نسميها X هكا البنات، النقطة تاع الرقبة، ونروح هكا الطول تاع la capuche تاعي يروح من 35 حتى 40. نتوما تحبي العرض تاع la capuche تاعك من 35 حتى 40 هكا البنات. دوك انا ندير القياس تاعي هنايا هنا في المثال. دوك انا ندير هنايا ندير 37، ندير 37 37، ها هيك 37 تجيني هنا 37 ولا تجيني هنا، ها هيك. شوفوا البنات هذه نسميها le point X 2، X 2، عفوا نسميها X 1 parce que الفوق درت X، هذه نسميها X 1، X 1. قلنا الطول تاع la capuche تاعي من حتى لهنا نقدر ندير من 35 حتى 40، ومن بعد نروح هكا العرض تاع la capuche تاعي، نروح العرض هكذايا نقدر ندير من 35 حابة من 30، من 30 حتى 35 هكا، نروح هكذا من 30 حتى 35، نروح قباله، نروح ندير هكا خط قباله هكذا، نخدمو ندير مع الوسط تاع الظهر parce que هذا القباله هنا القياس تاعي راه هنا، ونروح قباله هكا هكذا، ونحسب هنايا قلنا من 30 حتى 35 هكا البنات. انا هنايا راني درت 33، هاي وصلت لي لهنايا، ها هي وصلت لي هنا، ها هي ندير ذلك خط هنا شوية قباله، ندير un angle هكذا زاوية هنا. هذا سميناها X 1، هذه نسميها X 2. قلنا X 2 نقدر نروح من 30 حتى 35 الطول تاع la capuche تاعي هكذايا. ومن بعد واش ندير البنات، نحط المسطره تاعي هنا ونحطها مع 3 سنتيمتر هذه، ونتخاسي la cassure تاع le col هكا، نتخاسي la cassure تاع le col ها هيك. ومن بعد نحسب العرض تاع ال col تاعي، نحسب هكذا العرض تاع ال col تاعي منا ب la ligne de cassure، نفوت على le point هذا هكذا، ونحسب العرض تاع le col تاعي في المتان. يعني نحب ندير فيه في المتان ندير فيه 16 سنتيمتر parce que شتو ال col عريض، ال col كي يتحل عريض، نقدر ندير 16 سنتيمتر هنا. ومن نحب هنا درت 8 صافي يدير 16 سنتيمتر هنا normalement قيس بلا على l'échelle un demi، ها هيك ندير 17 18 سنتيمتر، ها هيك 18 سنتيمتر، هاي درت 18 سنتيمتر راهي هنا. donc كيفاش حسبت البنات، ها هيك درت المسطره هنا وحسبت هكذايا 18 سنتيمتر جاتني هنا. donc هذا نسميه O وهذا نسميه O. هنا درت منه 18 سنتيمتر، قادر يكون كثر قادر يكون moins، نتوما واش راكم تحبوا الاخر تاعكم. ومن بعد نجيب النقطة هذه تاع la capuche نجيبها هنايا ونعاود نجيبها لهنايا مع le milieu تاعي. حاب يقول ندير هكا باش شغل نتراسي col châle، ندير هكذايا نجيبها مع النقطة هذه C، ونجوز على le O 1 ونجيبها مع le bord تاع la capuche تاعي هكذا ب la courbe. من لازم هنا كي نخدم هكا ندوز على النقطة هذه ومن بعد نعاود نجمعها مع le point C. ان شاء الله كنتو تفهموا البنات، حاجة سهلة سهلة سهلة. ومن بعد ناخذ la forme de l'encolure تاعي هذه حسب le dos تاعي، ها هو ناخذ la forme de l'encolure خاطر من بعد راح نحي هاد ال patron تاع le dos باش نرفد la capuche. هاي هنا نتخاسي le milieu تاع la capuche هذاك لي ستو، ها هو. donc نحي ال patron هذا تاع le dos، ها هو صافي. la capuche تاعي راهي هنايا. يعني الطريقة هذه سهلة ويعني وتجي مليحة. كاين plusieurs façons تخاسيو la capuche. Bon une fois دوكا تخاسيت la capuche مع la forme du col تاعي، نروح منا البنات. Bon ما تنساوش قلنا بلي هذا le patron كي خدمناه في le point هذا كي درنا بالتوسيع الخط هذا زدنا له 2 سنتيمتر هكا صافي شغل حابط بزوج. انا واش نزيد نهبط له 2 سنتيمتر ولا 3 يعني باش l'emmanchure تجيني عريضة هكا صافي. نهبط من هنا 3 سنتيمتر شغل راني هبطت 3 بعد دوك الزوج اللي هبطهم شغل راني هابطين 5 البنات parce que la manche تاعو جاية عريضة. Donc نهبط من هنا 3 سنتيمتر هكذا، نهبط 3 سنتيمتر ونخرج هكذا لهنا، نخرج زوج حتى 3. انا ما نحب العرض البنات كي نخرج par exemple انا خرجت من هنا 2.5، انا خرجت من هنا 2.5، من هنا خرجت 2.5 هكذايا. نديرو حسابنا بلي عندنا 2.5 منا و2.5 منا صافي 5. 5 و5 ça fait شغل عندنا 10 زدناها في ال tour تاع ال manteau تاعنا. Donc قلنا من le point C، C 1 نهبط 3، ومن C 1 C 2 نخرج 2.5 حتى 3 سنتيمتر. انا ونحب العود تاع ال manteau. نزيد تانيك منا نخرج نفس القياس، نرجعو 2.5 هكا. واش خرجتي تما تخرجي منها. نزيدو تانيك في la hanche 2.5 كيف كيف. من بعد نجمع النقطات هادوما مع بعضهم هكا هكا. ولتحت في الطول البنات، لتحت نزيد هنا لتحت في الطول تاع ال manteau تاعي. Bon كنا ال manteau كيما حبينا. Bon ال manteau تاعنا فيه هنا parce que هنا انا حاطين la valeur تاع la hanche تاعنا هذه. نزيد نخرج منها 1/10 تاع نص محيط الاوراق. في المثال البنات، في المثال محيط الاوراق عندنا نقولوا حنايا 110 في المثال. كي نقسمها على 2 تعطيني 55 هكا. صافي نخرج منا، نخرج 5.5. نخرج منا يا البنات من le point هذايا نسميوه O. Bon هنا عندنا le point O 2، O 2، هنا عندنا le point O، O 3، O 4، هنايا O 5، هنا O 6، هنا نسميها O 7. نخرج هكذا O 8، نخرج قلنا 1/10 تاع نص محيط الاوراق. المحيط الاوراق اللي عندك تقسميه على نص، واش تصايبي تقسميه على 10. وصلتي كيما في المثال هنا انا صبت 5.5، نخرج منا 5.5. يعني نتوما تخرجي القياسات اللي كوني صبتيهم هكا. ومن بعد تجمعي النقطة هذه مع هذا باش نديرو l'évasé تاعنا هكذايا. نديرو l'évasé، ها هو l'évasé. طولي ال manteau تاعك حتى l'évasé هذاك هكذا. ومن بعد ال croisé تاعنا اللي خرجناه هنا، les 8 سنتيمتر اللي خرجناهم هنا، نخرجوهم حتى لتحت، نهبطوهم حتى لتحت باش نديرو le milieu تاع le devant تاعنا هكا البنات. ان شاء الله تكونوا تتبعوا، يعني ماشي حاجة صعيبة، ساهل وبزاف راهم يديمونديوه ووقتو هذاك هو البنات. يتخدم بالكاشمير ولا يتخدم بال lainage ولا يعني حسب واش راكم حابين ديروا بالقماش يجي هكا البنات. صافي نعاود نولي هذا هو ال milieu تاعنا، هاك ال milieu تاع ال manteau تاعنا le croisé. هذا c'est le croisé هكا البنات، هذا ال croisé ها هو، هذا c'est le milieu تاع ال croisé تاعنا. دوك هنا واش نخدمو البنات؟ مازال نخدمو la poche. La poche نهبط من هنايا من la taille نهبطو 3 سنتيمتر، 3 حتى 4 سنتيمتر البنات هكذا. نهبط 3 سنتيمتر، 3.5 هكذا. ومن بعد نحسب العود تاع la poche الفوق ندير فيه 18، نحسب هكا 18. معليش la poche كي تخيط وتجي فوق le côté ما تهمش البنات. نحسب 18 سنتيمتر تاع la poche، صافي تجيني هنا ها هيك، هاي 18 سنتيمتر تاع la poche ها هيك. نحسبها على 20 هكا، على 20 ها هيك. نعاود نحسب هكا 18، تولي هذه هي la poche تاعي. هاي la poche تجي هنا، ال poche تاعنا راهي تجينا هنايا ها هيك la poche تاعنا. صافي البنات نعاود نسقم بك التحريفه تاع اليد هنا كيما هبط هكذا la courbe le point. هنا عندنا le point R تاعنا، نعاودو نسقمو. قلنا بلي هذه راح نديرو manche normale، نديرو manche ajustée normale، ماشي ajustée، la manche droite يعني تاع la base هكذا. صافي دوك البنات le devant تاعنا انا كملناه، ها هو le devant تاعنا كملناه هكا البنات ها هو. واني رفدتو le relevé تاعو، ها هو le relevé. Donc قبل ما نديرو le relevé تاع la peau نخاسيو la parementure البنات. La parementure ندخلو منها parce que هذا لازم. Bon هو en général كاين يديرو ماشي doublé، بصح كي نحبو حاجة بالطبع كيما في الموديل هنا كيما كنتو تشوفوا البنات هنا راهم doublé، ها في la capuche تاعو راهي مدوبليه من قماشو وداخل la doublure. اللي ما تحبش تدوبليه كامل au moins دير la parementure تاعها باش la capuche تخرج لها bien finie bien propre. Donc هنا باش ندير la parementure ندخل منا. Bon هاد le point هدايا نسميه K هكا، من K ل K 1 ندخل 5 سنتيمتر هكا البنات، ندخل 5، ومن A هنا ندخل 6 ونتخاسي la parementure. صافي ندخل منها 5 هاهي، ومنا ندخل 6، كندخل 6 حتى 8 سنتيمتر. Je préfère ندخل 8 باش تجيني bien. ونزيد تحت ثاني 8 هاي، ونحبط la parementure تاعي. تخافوا la parementure بلون واحد اخر باش تبان بين la ficelle. ما في خياطو ساهل، ماشي حاجة اللي صعيبه. وان شاء الله في ال cours ال prochain ان شاء الله ندير لكم واحد اخر manche kimono وبال col، ماشي ب la parementure ان شاء الله باذن الله. صافي، وما نزيدو نديرو تاني واحد، نديرو واحد غير parce que هادو ما راني نمشيو دركا تيك. donc قلنا هادي c'est la parementure، ها هيك ها هيك. وكاين des manteaux cintrés donc ب les découpes ان شاء الله prochain cours ان شاء الله. ان شاء الله برك نكونوا بصحة جيده، ربي يهنينا ان شاء الله. ندير لكم les cours هادو، الدروس هادوما، parce que وقتهم البنات تاع الشتا، وقتهم هادو هما. صافي، la parementure كي نرفدها البنات، نرفدها complet هكذا مع la capuche وتطلع complet هكا البنات. donc ها هو هنايا رفدت لكم la parementure ورفدنا la capuche ها هنايا. bon، هنا البنات برك باش نديرو la rangée تاع la capuche باش ما تقعدناش الثالثه، واش نديرو؟ منا هكذا نهبطو من هنايا الكوانه هادي، نهبط ربعة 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 وندير la rangée تاع la capuche تاعي باش ما تقعدش la pointe هكايا خارجه منا. ندير هكا ربعة، ندخل منها هكا ربعة وندور la forme تاع la capuche تاعي تاع وسط تاع الظهر باه يجي ندور هنايا. حبي لك ربعة نجمعها مع ربعة وندير دائرة هكا هكا. صافي، انا كي نرفد la capuche تاعي نرفدها بالدائره هذه هاي هنايا. صافي، وراهي هنايا، ها هي هذه c'est la parementure البنات، هذه البطانه، هذه هايك البطانة تاع la capuche. وهذا ها هو le devant تاعنا، هذا ها le devant تاعنا. كي تخيط البنات راح يولي هكا، يولي عندنا un col châle plus la capuche تاعو هكا البنات. يولي ال col châle هنا ها هو مع la capuche ها هو، يعني حاجة ساهله وشابه وسهلة في الخياطة تاعها، ويعني ما تاخذكمش وقت باش تانيك ما تاخذش بزاف، تاخذ لكم surtout الا كانت وحده رقيقه، تاخذ لكم une hauteur تاع le devant complet هكا ب la capuche plus la hauteur تاع les manches تاعها. دوك نروحو نديرو le dos. Le dos تاني يعني ما فيش يعني حاجة صعيبه. Bon، بالنسبة le dos، هاني رفدت le dos، حطيت le dos تاعي normal ها هوك. نبدا نحبط واش حبطت في les emmanchures تاع le devant، نبدا نخدم نفس الخدمه. نهبط، قلنا من نهبط ثلاثة، نهبط منا ثلاثة هكذا ونخرج هكا 2.5 هاي كيما درت في الامام. نخرج ثاني منا 2.5 كيما درت في الامام، هاي في كل نقطة نخرج كيما درت في الامام، نخدم في ال devant 2.5، ومن بعد نروح تحت الطول تاعي، يعني درت الطول تاعي كيما درت في الاخر، نخرج منا 1/10، نخرج 1/10 كيما درت في. صافي، ستينا 5.5، نخرج 1/10 تاع محيط الاوراق. عندكم بالطول هنا، كي ديروا الطول البنات، كي ديروا الطول في المثال انا درت هنايا درت 70، هنا ندير 73 في النص تاع le dos، دائما نزيد 3 سنتيمتر البنات، parce que علاه؟ ما فيش خياطة هنا. لا كان درت فيه خياطة كيما في الموديل هذا راكم تشوفوا فيه البنات، هذا فيه خياطة في الوسط، هذا فيه خياطة في الوسط. لا كان درت خياطة ما كان لاه نزيد هذوك 3 سنتيمتر، parce que يولي يجيني غير ولا كان قماش شفتو بلي يجبد شوية تما نزيدو. دوك هنا نزيد 3 parce que راح نديرو بدون خياطه. نعاود نسقم، فهمتكم؟ قلت لكم كل ما نديرو gabarit ما يكونش فيه خياطة دائما نزيدو في الوسط تاع la longueur، نزيدو 3 سنتيمتر ونعاود نسقم la longueur تاعي هكايا تاع le dos، هذاك يكون بدون خياطه. ونجمع les points هادوما اللي درتهم هنا تاع l'évasé تاع العرض تاعي، ها هو نجمع la hanche مع la longueur هكذا، la hanche مع la longueur و la taille تاني ها هي نجمعها ثاني هكذا. نجمع هنا ديك تاع واش هبط تاع l'emmanchure هنا ها هيك. نعاود نتراسي l'emmanchure تاعي من point 12، هنا عندي le point 12 prime، نعاود نتراسي l'emmanchure تاعي ها هو البنات. حاجة ساهله سهله، و même كيما قلت لكم راهي tendance كيما قلنا حنا la mode تاعهم. Voilà، هنا كيخرج لكم les creux هادوما برك نحيوهم ب la courbe هكايا باش ما تخلوش les creux هادوما هكايا. هذا هو le dos تاعنا، le dos ساهل ما فيه حتى حاجه. Donc كي نغولوفيه نغولوفيه كيما راهو هكذايا البنات. وعندنا دوك la manche تاعنا، la manche ها هي la manche، قلنا هاي la manche، la manche de base تاعنا عادي، la manche de base عندنا عادي. عندكم العود تاع la manche تحت البنات، نتوما تحبوا العود تاع la manche تاعنا، par exemple تحبنا la manche تاعي كيما نقولوا حنايا هكذايا ما تكونش عريضه. المثال ندير فيها في par exemple ندير فيها 30، 35 par exemple، تكون هكا 35، تكون هكا 35 هاهي، ولا تكون 32. نتوما تحبوا العرض تاع la manche. البنات، كي تقيسوا العرض تاع la manche واش عندكم هنا هكذايا، تعاودوا تقيسوا وشوفوا est-ce que راهي كيما حبيتوا ولا عندها زياده. في المثال هنا هنايا درت 30، 32. دوك نشوف شحال عندي زياده. donc 32، 32 ولا 30، 35 نقولوا. درت 35، 35، 32، نديرو 32. 32 وصلت لي هنا هكا البنات، 32 وصلت لي هنا. قعدوا لي هنايا، قعدوا لي 7 سنتي، 8 سنتيمتر زياده، قعدوا لي 8 سنتيمتر زياده. واش ندير؟ ندخل 4 منا هكا، ندخل 4 سنتيمتر منا وندخل 4 سنتيمتر منا ونعاود نقص من les côtés. هذه هي حاجة سهلة هكذا. نعاود نتراسي les côtés تاعي هامك تاع la manche، نعاود نتراسي ال côté هذايا هكذا. عندكم برك هنا البنات la manche دائما نديرو لها la mesure de contrôle. كيما فهمتكم، تحسبوا l'emmanchure هذه dos، l'emmanchure dos مع l'emmanchure devant اللي هي هذه هي، ونزيدوا لها 3 سنتيمتر. لازم نصيبوها في la tête de manche، لازم نصيبوها هنايا. لا صبنا عندنا زياده، كي تكون زيادة 0.5 ولا ما تهامش، parce que الا درتوها بالكاشمير ما نسيبو واحد زيادة بالكاشمير ما تهامش. بصح لا درتوها بقماش ماشي كاشمير لازم تنقصوا لها هذيك الزياده. باش تنقصوا تهبطوا منها، ولا شفتوا عندكم ناقص زيدوا لها منا وزيدوا لها منا، باش كي تكون ناقصه البنات نزيد لها منا ومنا، كي تكون زيادة نقص من الفوق. كنت درت لكم déjà درس هذايا. صافي، دوك la manche تاعي راهي رايحة هكا، c'est une manche simple ajustée ما فيها والو. le point neuf تاعنا راهو هنا، انا ندير de 1,5 هنا يولي له هذا هو le point تاعنا neuf 1، هذا neuf تاع la basse. حنا كي بقات la manche يلزم هاد le point هذيا يجيني مع الكتف هكا البنات. وكاين des manches البنات كي تجو تبقطوا la manche، surtout لا ما زدتولهاش منا وما زدتولهاش منا، كي تجو تبقطوها تحطوها مع le point شغل تطلعوا منا ماشي تطلعوا منا، تطلعوا هذيك la valeur نسيبوها في 13 petit r، 13 petit r هي نطلعوها منايا باش نبقطوا la manche تاعنا في الامام. donc la manche هي le côté devant هو هذا و le côté dos هو هذا. هاك البنات ال patron تاع اليوم، الموديل تاع اليوم، يعني كما قال حنا خفيف وظريف، ويعني حاجة شابه ها هيك وخفيفة وسهلة الخياطة تاعها، وان شاء الله تكونوا فهمتوه. وان شاء الله في الدرس prochain ان شاء الله ندير لكم les des manches kimono coupé ونديروا فيها un col tailleur باذن الله ان شاء الله. و bien sûr البنات ما تنساوناش ب les j'aime تاعكم و les partages و كما قال abonner باش يلحقكم كاع الدروس تاعي. وربي يحفظكم ويستركم وربي يلاقينا في ساعة خير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.